الله وبركاته. شلونكم؟ شغلة كلها بخير وصحة وسلامة. طبعا شباب، اليوم جبت لكم سكريبت map القطار، وطبعا راح ابدي وياكم واشتغل كل السكريبتات. وطبعا انا اعرف ان الناس يبغون سكريبتات يعني كثيرة كثيرة مرة. طبعا ذا السكريبت موجود وشغال 100%، وطبعا راح نجرب انا معاكم. طبعا اول شي تروح للتنزيلات، بعدها تروح تشغل الهكر اللي راح تشغل عليه السكريبت، هكر اي هكر عندك يشتغل، طبعا جوال، PC، لابتوب، كل شيء حرفيا. اللي عليك بس تضغط على Roblox player، بعدين تشغل الهكر. بعدها طبعا اللي يلعبون Dead Rails حاليا يقدرون يلعبون يشغلون الهكر. بعدها نروح الى Dead Rails. تروح شباب النت، بدخل Dead Rails ثواني بس. بعد شباب تدخل Dead Rails، بعد تدخل ال map، بعدها تروح حتى تشغل الهكر. طبعا اول من يدخلك، طبعا شوي شباب يدخلني خلاص. اول من يدخلك طبعا تشغل، تجيب الهكر وتفعل هذه الحماية اللي قلت لك عليها. طبعا انتظر شوي، بعد خلاص صار اخضر. بعدها راح نروح نشغل السكريبت اللي جبناه، ندوس تشغيل، ننتظر شوي، صار شوي. طبعا يشتغل السكريبت، وطبعا يبغى اللي هو ال get key. طبعا ال get key جدا سهل، تروح تسوي copy get key link، بعدها تروح معاي وتتبع معي الخطوات اللي انا راح اسوي لك اياها. تحط ال link، بعدها راح يطلع لك هنا اللي هو get free، وطبعا استخدم ال free احسن لك، يعني احسن لك، بس سوي له get free. انتظر شوي يا اسطورة يا اساطير. بعد التحقق بعدها انا بنسى يا ولد. المهم ترجع تثبت. خلاص يا شباب، مشوا مشوا مساكين مشوا. بعدها لم يكن هناك يا شباب قرار تخطي بعضها البعض. هذه لا اله الا الله. طبعا انا لازم اكون معكم. تحقق يقول لك نفس الشيء، بعضها البعض نفس الشيء. يا خلاص اسوي مرة اخرى. يقول لك لم يكن هناك شيء فانقر، انقر على كل شيء يمكن حمل الماء. الدلو ذا، اختار الدلو، خلاص يدخلك. بعدها نروح ندوس start. انتظر شوي 5 ثواني بس. طبعا لازم اكون معكم، اسف ما راح اقدر اسوي تخطي. في ناس ما يعرفوا او كيف يدخلوا الموقع. اول ما ندخل طبعا نسوي له agree، بعد نسوي raft، عفوا go download. بعدها راح يطلع لك هذا. انت بس انتظر، اللي عليك بس انتظر. بس لا تخاف، بس انت اطلع كذا، حاول انه تخرج نفسك من المكان. بعد انزل. طبعا في هكرات اللي هو هذا الهكر simple game، بشرح لكم عليه. طبعا انتظر شوي. طبعا هو المشكلة فيه انه تحميله صعب. اسوي كذا، اخرج بسرعة من اضغط من جديد، يقول لك please wait، انتظر، انت اللي عليك بس انتظر، انتظر بس. ما انتظر طبعا، وببقى ثابت، لا تخافوا والله ما اسوي شيء، اصبروا بس. بعدين يا شباب اول ما انتظر، انت بس عليك انتظر، بعدها راح يقول لك accessing link او الذهاب الى ال link. طبعا خلصت. طبعا هذا الهكر للاسف نزل جديد، وطبعا في ناس كثير ما تعرف، الحق وانتبه معاي. طبعا السكريبت يعني غيروا ال link وغيروا الموقع اللي هو اسمه work. تضغط، شوفوا من جديد، تضغط go to، بعدها help، بعدها goats، بعدها اضغط X، بعدها اضغط من جديد العفو، بعدها انتظر، عليك بس انتظر، انتظر وياكم، لا تخافون، انتظر وياكم. خلاص شوفوا timer closed، بعدها تضغط accessing. طبعا هذا السكريبت اللي جديد طبعا اسهل بكثير من ذاك شيء يريح القلب. تسوي نسخ، بعدها ارجع يا شباب وحط ال link، حط ال link طبعا، وبعدها enter، انتظر شوي. انتظر شوي بس، خلاص اشتغل معك الهكر. وهذا هو. طبعا في اشياء كثير اللي هو auto pwned، طبعا ذا جدا جدا مفيد. طبعا شوف ال pwned ال time express، ويجمع لك ال pwned بشكل حلو وسلس جدا. شوفوا 14 15 pwned، ويكمل عادي كلش عادي، يكمل لك ال pwned. بس في لاجات مرة تصير 18. طبعا انا عندي lag مرة قوي، لذلك ال pwned ما في حركة كثير. يجمع لك ال pwned بسلاسة وجدا. وفي كثير اللي هو يقول لك gun kill or، طبعا ذا السكريبت جدا جدا رهيب. المهم شباب اللي إنا سويناه خلاص، انت تسوي عليه، انت تسوي ال pwned 31 39 40 41. طبعا بخليه يكمل وارجع لك. طبعا صارت دقيقة وسبعة وعشرين ثانية، ثمانية وتسعين 30، وبيكمل ولسه ال pwned زايد 66 67 68 69، وذا جدا جدا مفيد. ذا من عدا ال pwned والفوز، انت تحاول مع الفوز تقسم ال pwned كذا، يكمل كذا يكمل. وطبعا عندك ال compound طبعا اللي هو هذا، شوفوا اللي هو سماين kill or، اللي هو gun kill or، ال auto round، ال auto heal. تخيلوا يعالجك، تخيلين heal change، hold change، discount change، change او ستينز. عندك الاشياء اللي هو فيسون يقول لك تران اس اي يو اس بي اللي هو زومبي يو اس بي اور يو اس بي، اشياء كثيره مره. البنك اللي هو بين البنك او يو اس بي البنك، طبعا زومبي. المهم جمع 90 pwned بدقيقتين و 11 ثانية. طبعا خلاص الحين ايش نسوي؟ نضغط الى ال main، بعدها راح نضغط الى طفي ال pwned. خلاص جدا easy. بعدها بسرعة نطلع من ال map، او تريد انت شوف ايش بدك، تبغى انه تكمل او تبغى انه ترجع تعيد كذا احسن لك كذا. شوفوا ال pwned كان معاي 0، شوفوا معاي 90، متخيلين 90، 90 كان معاي 0 0، الحين صار معاي 90، وهذا من عدا الفوز، من عدا اي فوز. وخلاص تمام شباب. والحين هذا هو السكريبت الاول اللي بحط لكم اياه برابط في الرابط، وبحط لكم اياه في التعليقات كمان. تمام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم يا شباب، لا تنسون انه تتأكدون من ال share، تعيدوا الفيديو اذا في اي غلط، واكتبوا لي اياه في التعليقات. السلام.